السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم في احوال جيدة ان شاء الله. في هذا الفيديو كي كتشوفوا فيديو جديد وبغيت نشارك معكم يعني الخرجه اللي خرجت وفين مشينا، راها باينة يعني من الفيديو راه باين. الجهة ديال السعيديه بين الجراف. اول مرة كنمشي لهاد البلاصة وعجبتني بزاف، صراحة عجبتني بزاف بزاف وكنتمنى نرجع لها مرة اخرى. كتشوفوا جينا للحدود ديال بين الجراف مع الجزائر، وواحد الاجواء مختلفة بزاف، مغايرة على الاجواء اللي معروفة، يعني شي حاجة اللي هي مختلفة. كنشوفوا الناس يعني كاينين الجهة الاخرى وحنا هاد الجهة هادي، وجي كاين شي كيسلم على شي، واحد الاجواء اش غنقول لكم صراحة غزاله بزاف. المهم البنات قضينا واحد الايامات في السعيديه وقلت نصور معكم فيديو اللي هو فيه غير مقتطفات من هاد الايام اللي دوزت في السعيديه. هنا البنات للدار اللي كرينا صراحة زوينة بزاف، نقية وزوينه، ما فيهاش ما كبيراش بزاف. كتشوفوا لهنا الحمام مع الدخلة ديال الباب كاين الحمام في هاد الجهة، وبيت النعاس كبيرة فيها البلاكارات، يعني فيها اتساع، متيسعه صراحة متيسعه. والاهم من هادشي كامل ان الدار كانت نقية بزاف، يعني النقاوه هي علاش كنا كنقلبوا. ضروري ما تكون الدار نقية باش كتجلسي وانت مرتاحة في خاطرك، وتكون يعني فيها حتى ال clim. ملي كيكون حتى ال clim كيعاون، لان كانت واحد الحرارة ما نقول لكمش. وهنا البنات هذه هي الجليسه اللي كاينه وسط الدار، هي هذه، وكلها صراحة بالشراجم، يعني دايرة عليها الشراجم كاملين، يعني ماشي جهة la cour، يعني عندها الشراجم جهة la cour ماشي جهة ديال الزنقة. وهنا البنات هذه هي الجهة ديال التلفازه، حكيت لكم هي متوله وصغيره ومتوله ولكن زوينة، يعني ما لقينا دار زوينة الحمد لله، يعني ارتاحينا فيها حتى لا في النعاس لا في كل شيء. كي قلت لكم دار نقية كتشعل صراحة كتشعل. هنا الكوزينة البنات بالنسبة اللي بغى يطيب شي حاجة، واخا بعض الخطرات ما كتلقاوش المعينات كاملين اللي بغيتو، ولكن الا طلبتوا لهم شي حاجة راه كيعطيوها لكم، يعني اي حاجة نتوما كطلبوها راه كيجيبوها، يعني هذا هو اللي زوين. وهنا البنات جوج عاوتاني ديال الناموسيات بالنسبة يعني صالحه لربعه ديال الناس. هاد البلاصة صالحه لربعه ديال الناس اللي عندهم جوج وليدات هكا، راه مزيانه. وهنا البنات عرفتي راه كان واحد الريح، بغيت غير نسد الشرجم ما خلانيش. شوفوا عرفتي واحد الريح مجاهد. هاد الجهة كيكون فيها الريح بزاف، يعني كنا في الاخر كاع ديالنا فاش جلسنا كان واحد الريح، واحد يومين هكا كان الريح. كتشوفوا عرفتي الصراحة هي زوينة متوله وهذا. المهم هذه هي الدار قلت نشاركها معكم. من بعد ما سالينا ارتاحينا شوية حيت جينا الصباح بكري، دخلنا مع ديك 12 هكا للسعيديه، خرجنا بكري من فاس. المهم هذيك 12 ولا قبل 12 وصلنا للسعيديه. المهم الدار دغيا لقيناها، ارتاحينا. وهنا مورا العصر تقريبا هكا جينا للبحر، قلنا ضروري ما نستغلوا النهار، راه الا بقيتي جالسة في الدار راه غادي يمشي لك النهار ديالك كامل، يعني كتحسبي بحال راكي ما دوزتيهش. قلنا من الاحسن اننا نستغلوا النهار ونمشيو للبحر ونتبحروا شوية. هنا في الجهة ديال الكورنيش ديال السعيديه حتى هو بحر زوين، غير هو اللي فيه كان فيه الريح. هذاك النهار اللي جينا كان الريح بزاف، كان فيه شوية ديال المواج، واخا هو زعما هادئ ولكن ملي كيكون الريح كيكون شوية ديال المواج. هذا هو اللي راكم عارفين البحر دغيا كيتغير، بعض الخطرات راه كتلقيه زوين يعني في العمان، وبعض الخطرات كتلقيه شوية هايج. غير بالنسبة للوليدات وصافي، مثلا الكبار يعني الاغلبية ديال الناس راه ما تيدخلوش لداخل، راه كلشي ولا كيخاف على راسو. يعني كتشوفي الناس راه كيعوموا غير على هي شوية هكا على قدهم وصافي، يعني راكم عارفين البحر راه صعيب وراه الناس العوامه وكيمشيو فيه، يعني راه اصعب حاجة هي ان البحر، واكثريه مع الوليدات ضروري ما تحضي معاهم في البحر. اصعب حاجة هما الوليدات، يعني راه كيغفلوا كيبغيو يغامروا كيبغيو يجربوا كيبغيو بزاف ديال الحوايج، يعني ضروري ما تحضي معاه. يعني غادا للبحر راه غادا بمسؤولية ديال ولدك ولا بنتك، حيت اصعب حاجة صراحة هو البحر، واخا كيهد الواحد ولكن ضروري ما عندك ما ديري، يعني كتخرجي تفوجي وفي نفس الوقت انك كتخرجي تفوجي وكتهدي. يعني مع البحر ما عرف سبحان الله الهواء ديالو كيكون شوية قاصح، كتحسي براسك كترجعي عيانه، ولكن واخا هكاك الحمد لله دوزنا واحد جوج سويعات هنايا. يعني النهار الاول قلنا ضروري ما نستغلوه. ونشوفوا البحر ديال السعيديه هو الاول، باش عاوتاني مرة اخرى لا غد لي نمشيو لبحر واحد اخر. وها هي غاده باش نوعوا، ما نبقاوش غير في بحر واحد. راكم عارفين يعني الواحد ملي كيخرج من الاحسن انه يغير وما يبقاش في بلاصة واحدة باش يكتشف مناطق وحدين اخرين، لان الجهة ديال الشرق راه فيها بزاف ديال البحوره وزوينه وناسها طيبين. يعني بلاصة اللي هي انا كنقول مرة اخرى نعاود نرجع ليها لان عجبتني بزاف. والسعيديه حتى هي زوينة، صغيرة وزويونه وفيها كل شيء، اي حاجة احتاجيتوها يعني راه تلقاوها. المطاعم كلشي كاين، كلشي كاين بالنسبة للفطور، الملاوي، حراشي، كلشي، يعني كلشي بان لينا كاين، حتى حاجة يعني ما نقولوا ناقصه ولا شي حاجة، يعني كاينه. غير البحوره يعني الا بغيتيها كتنوعي خص ضروري تخرجي وكضربي واحد المسافة. انا دابا صورت معكم جهة الكورنيش ديال السعيديه، وانا دابا غادي نديكم بلاصة واحدة اخرى. يعني هاد الفيديو البنات راه شاد غير مقتطفات من هذيك الايام اللي دوزت في السعيديه، يعني ما كنصور لكمش كل نهار كي كنت كندير، لا دابا درت غير فيديو واحد فيه كل شيء. هذه راس الماء اللي ما بعيداش بزاف على السعيديه، نقولوا تقريبا شي ما كاملاش 15 كيلومتر هكا، المهم تقدر تكون، انا ما رديتش البال وصافي. هذا واحد ال village تا هو سميتو راس الماء زوين، كاين فيه البحر ديال، انا سامعه قابوياوا يمكن هكا، انا ما دخلتلوش هذا البحر هذا، ما دخلتلوش. مشينا لسيدي البشير، سيدي البشير كيكون بعيد على راس الماء، حتى هو زايد واحد المسافة تقريبا شي 15 دقيقة حتى 20 دقيقة ما بين راس الماء وسيدي البشير. هي دي الطريق ديال الناظور، يعني كنبقاو شادينها حتى كنوصلوا لواحد البلاكه صغيرة وكيف فيها مكتوب فيها سيدي البشير. كاينين بحوره، يعني هانتوما كتشوفوا راه الطرقان كيدخلوا، هادو راه ديال البحوره، واللي بغى يدخل تما كيدخل، واللي ما بغاش يعني كيمشي للبحر اللي هو اختارو راسو، فهمتوني. سيدي البشير هو بحر زوين، ممكن تقلبوا عليه يعني حتى في اليوتيوب راه تلقاوه، اللي بغات تاخذ فكرة عليه صراحة زوين بزاف، هادئ، المنظر ديالو غزال، واللي زوين فيه واحد جوج دخلات. المهم انا بلا ما نحرق لكم المراحل، نتوما غادي معايا في الطريق وغادي تشوفوا حتى هو زوين بزاف. انا رجعت لسيدي البشير جوج مرات، كتشوفوا هذه الدخلة ديال عادية، وكاينه دخله واحدة اخرى ديال الجهة ديال البحر، كتدخلي فحال بيستا وانتي غادا في وسط الجبال، واللي بغى هاد الطريق كيختارها، واللي بغى الطريق الاخرى كيختارها. هاد الطريقة البنات اللي اختارينا الاولى هي كتمشي فيها يعني مقاده الطريق مصلوحه شوية، ماشي بحال الطريق الاخرى كي قلت لكم راه غير بيستا في وسط الجبال، انتي غادا بشوية عليك وشي مورشي، ولا جا شي حد خاصك تزيري هكا باش تعطيه الطريق، يعني شوية صعيبة. هذه لا، هذه يعني مسرحه، غير هي الاخرى اللي قلت لكم اللي الطريق ديالها خايبة، كتحطي الطوموبيل حدا البحر، يعني ما كتضربيش تماره ملي كتكوني خارجه، ما كتكوني عيانه ما قادرة تهزي حتى راسك، المهم كتلقاي الطوموبيله حداك. هذه لا، هذه راه كتهبطي واحد الدروج عاد كتلقاي البحر، يعني حتى هي كتمشي واحد المسافة على رجليك عاد باش كتلقاي البحر. صراحة منظر غزال، انا عجبتني بزاف بزاف بزاف، عجبتني هاد البلاصة. كي قلت لكم الناس ديالها زوينين، ظريفين، يعني التعامل كاين زوين. ما نكذبش عليكم، يعني المناطق اللي عجبتني بزاف بزاف يعني في المغرب هادي، ومازال ان شاء الله نشوف بلايص وحدين اخرين نقدر نبدل الراي، ولكن المهم يعني دزت بزاف ديال البحوره، ولكن هذه عجبتني ما عرفتش علاش، يعني لقيت الراحة هنا في هذه البلاصة عجبتني بزاف. كي قلت لكم هذا بحر ديال سيدي البشير كاين في جهة ديال الناظور، عرفتي واحد المنظر. دابا انا واخا كنصور لكم ماشي هي الا شفتو بعينيكم نيشان، يعني راه منظر غزال، ما نقول لكمش واحد المنظر غزال. نتوما كتشوفوا انا دابا حطينا الطوموبيل هنايا الفوق واراك نبطل الدروج المهم ماشي مشكل، عرفتي على هذا المنظر هذا الانسان يضرب ماشي غير 200 درجه يهبطها. شوفوا نتوما انا راني الفوق وراه البحر لتحت، هذا هو الفرق ما بين الطريق الاولى والطريق الثانية. بالنسبة للناس اللي غيجيو وبغاو يختاروا، انا بالنسبة لي الطريق الثانية واخا فيها شوية صعيبة، ولكن واخا هكاك قريبه بزاف، يعني كتقربي بحال الطوموبيل كتحطيها غير حدا البحر، يعني حدا الرملة، ما كتلقايش المشكل ملي كتكوني خارجه. المشكل هنا منين كنخرجوا اللي المشكل كنبقاو نطلعوا واحد الدروج وشوية صعابين غير على الوليدات وصافي. ملي كتكوني بوحدك ماشي مشكل، اما الوليدات هما اللي شوية كيهدوا الواحد، ما تيقدرش راكم عارفين كتبقاو تحضيوهم في البحر وهذاك صافي كتعياو، كتقولي غير امتى نوصل الطوموبيل ونمشي. انا البنات عرفتي واحد المنظر غزال غزال غزال، ما نقول لكمش. بحر اللي عجبني ما فيهش الماج، هذا بالنسبة زوين بزاف للوليدات في العومان، يعني كيتعلموا حتى العومان فيه. بحر نقي نقي، عرفتي كيبان لك كلشي هكا في الارض. واللي زوين هو فيه الحوت صغيور، يعني واحد الحوت صغيور كيعوم معاك، والله عرفتي غزال. كنتمنى انكم تمشيو، اللي شاف هذا الفيديو وعجبو، انهم تمشيو للسعيديه. هذه كي قلت لكم من كاع البحوره اللي النواحي ديال السعيديه كلهم زوينين، كلهم غزالين، راه ما غتندموش من المشية الصراحة، ما غتندموش لانهم بحوره غزالين. ها هما البنات الدروج اللي قلت لكم، يعني شوف شحال من درجه غنهبطوا وعاد غنوصلوا لتحت. هذا هو المشكل اللي كاين في هذه البلاصة، ولكن المهم هاد التجربة الاولى دوزناها هكايا، والتجربة الثانية مشينا نيشان للبحر. حيت جوج مرات البنات انايا جلست في هذا البحر هذا جوج مرات. صافي هادو هما البحوره اللي دوزنا ديال هذا سيدي البشير والكورنيش ديال السعيديه، والاخرين ما مشيت لهمش، كنت باغا نمشي لهذا قابوياوا ولكن ما مشيناش، حيت شادي فضل انه يجي لهذا البحر يرجع له عاود. داكشي علاش مشينا السعيديه جوج مرات، جوج مرات اللي تبحرنا في السعيديه وجوج مرات هنايا. صافي ومن بعد دوزنا عاوتاني هكا كنبدلو، ما كنبقاوش يعني غير البحر، يعني طلعنا لوجده، تسارينا في وجده، حتى وجده زوينة بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا وجده، راه هي زوينة فيها واحد السوق غزال. مشينا للناظور، الناظور حتى هو زوين، يعني فيه السوق ديالهم حتى هو زوين، يعني كتقضاي اي حاجة بغيتيها تلقايها تما، لا في وجده لا في الناظور، يعني بجوج بيهم كل شيء موجود والخير موجود. يعني بالنسبة للتواب، بالنسبة لاي حاجة، بيجامات، اي حاجة بغيتيها راه كاينه. يعني تسالينا شوية هكا، كاين ما يتشاف تما في الناظور بالنسبة للناس اللي باغيين يتقداو. انا كنهضر على التقديه، يعني ماشي كنهضرش على القهاوي وهذا، حتى القهاوي عندهم غزالين. هنا البنات ملي كنا راجعين من هذا سيدي البشير، في راس الماء، هنا البنات هنا مع ما تغديناش، ما تغدي فطرنا معطلين ومشينا للبحر، وراكم عارفين البحر كنديو غير شي حاجة اللي هي خفيفة. جانا الجوع وقلنا ناكلو الحوت هنا في واحد ال restaurant سميتها restaurant مارتيل، عندهم هادشي غزال. اول حاجة كيعطيوك هي la soupe هي الاولى، حريره بالحوت مطحون، مختلفة على الحريره اللي مولفين كنشربوا. عجباتني صراحة زوينة، فيها واحد غير هي من السما بسكينجبير، كنحس النسمه ديال السكينجبير مجهده فيها. وهنا واحد الحوته البنات عندهم خاص كيطيبوه بالملحه، حوته غزاله كتكون طايبه غير في الملحة، كتشوفوا ما نقولكمش واحد المذاق ديالها غزال غزال. وصراحة الحوت زوين، يعني ما ندمناش اللي كلينا فيه، يعني الحوت ديالهم زوين بزاف، جديد وطري ونقي، هذا هو الاهم. كتشوفوها نتوما هذه طايبه كي قلت لكم غير في الملحة، كيديروا لها الملحة ويديروا ال papier aluminium ويطيبوها على كل جهة. وعندهم البايله، حتى البايله ديالهم زوينة، حتى هي ذقناها زوينة بزاف، يعني كلشي زوين صراحة. عجبتنا الماكلة عندهم غزاله. وهنا البنات نهار الاخر ملي كنت غادي نمشي، هذا هو السوق اللي داروا في الجهة ديال الكورنيش، هذا ماشي معرض داروا فيه كلشي اللي بغيتي، الحلويات، المواعن، الحوايج، كلشي كاين، كلشي كاين. هنا البنات شوفوا العجاج كي داير اللي خلينا في السعيديه، عرفتي واحد العجاجه ما نقول لكمش، يعني نهار الاخر، هذا نهار الاخر اللي انا راجعه فيه، دابا حنا راجعين. عرفتي البنات واحد العجاج راه كيطير، عرفتي راه ما كاين لا باراسولات لا الناس، كلشي كيخوي البحر. هنا تقريبا تكون شي 12 ولا 11 ونص هكا ديال الصباح، يعني الاغلبية ديال الناس رجعوا في حالاتهم، ما تبحروش داك النهار. شوفوا البحر كيهايج، لان كان واحد الريح، مع الريح كان بادي بالليل وطاحت شوية الشتا بالليل، وصباح هذا الريح هذا في الصباح كيطير، ما نقول لكمش. والله كتسمعي الصوت ديال الريح كيصفر، سبحان الله. وتشوفوا العجاجه، ما راكم عارفين مع البحر والرمله ديال البحر كلشي ولا عجاج. المهم دوزنا واحد الايامات غزاله، عجباتنا بزاف. العقبة العام الجاي ان شاء الله، ونتمناو نرجعوا ان شاء الله ونلقاو عاوتاني السعيديه في حله واحدة اخرى، ونلقاو عاوتاني مدن وحدين اخرين يعني في حله واحدة اخرى حتى هما. مدينة كي قلت لكم غزاله بزاف، اللي ما تندموش الا جيتوا لها، راه ما غتندموش ابدا. واش غتندموا؟ هي زوينة وحتى البحوره ديالها زوينين. كتشوفوا البنات هنا صافي غادي نشدوا الطريق وغادي نمشيو ان شاء الله. الناظور هي اللي خلينا اخر مدينة خلينا باش نتساراو فيها، وعاد رجعنا في حالتنا لفاس. يعني فين ما مشيتي هانتوما كي كتشوفوا عرفتي الجو كي داير، راه صعيب، يعني صعيب تخرجي فيه وصعيب تدي فيه الوليدات للبحر. هذا الجو هذا كيكون شوية قاصح، كاع الناس تقريبا اغلبية يعني خارج البحر خاوي. هذه هي الكورنيش ديال السعيديه. البنات انا ما كنصورش على حاجة وحده، لان كانت الدنيا عامرة بزاف، وهذا العام عرفتي السعيديه عامره. يعني حنا راه مشينا خيمنا حتى الاخر ديال شهر 8 عاد كي رجعت، يعني غير الاواخر ديال شهر 8، غير كدا 20 شهر 8 عاد مشينا. وما تلقايش بلاصتك، ما تلقايش، الدنيا عامرة مدكسه مدكسه. وانا ما كنقدرش نصور الناس، يعني كنتفادى انني نصور الناس باش ما نطيحش في شي مشكل مع شي وحده تقولي كتصوريني ولا هادي. راكم عارفين، واخا راه كلشي ولا دابا كيصور، ما نكذبوش، يعني راه الاغلبية كتلقايه كلشي هاز الكاميرا، ولكن كنتفادى. انا بالنسبة لي كنتفادى، كي انا ما كنبغيش واحد اخر يصورني، راه عاوتاني واحدة اخرى ما تبغيش واحد اخر يصورها، راكم عارفين. هنا البنات صافي الطريق اللي شدينا ديال الناظور، كتشوفوا شوفوا العجاجه، عرفتي راه غاديين غير بشوية في الطريق، والله كنحسوا بالطوموبيل كتحرك قسما بالله. الا كان واحد الجو صعيب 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 صعيب، عرفتي العجاجه نايضه في السما. هنا راه شوية، راه واخا هكاك في الكاميرا راه ما كتبانش، ما تشوفيها مباشرة راه الجو في شكل. هنا البنات من بعد ما وصلنا للناظور وتسارينا وشفنا السوق، ويعني داكشي اللي عندهم تما عجبني. هذا خبز ماشي خبز، هذا راه البطبوط ديالهم، عرفتي راه كبيرة قطعها على 4. اش غنقول لكم، وتاكلوها بلا ما تدوزوها مع شي حاجة. هانتوما راه المرسول الاول راه حنا كليناه، عرفتي واحد المذاق خطير خطير خطير، الله يعطيهم الصحة. صراحة عجبني بزاف، وندمت لي ما جبتش شي 5 منهم، كيديروا لها 10 دراهم، يعني خبزه كبيرة. راه هانتوما شوفوا راه غير morceau هكا راه كبير، هذاك راه واحد الربع ديالها كيقسموها لك على 4، كيديروها لك في بلاستيكه. صراحة top، ما حمقاتني انا هاد البطبوط هذا حمقني، واخا دابا نجربو ما يصدقنيش بحالهم. الله يعطيهم الصحة، الصراحة غزال بزاف، عجبني بزاف. وكاين ديال الزرع، كاين حتى ديال الزرع كاين، انا اختاريت هذا غير ديال فينو يمكن، ولكن ما نقول لكمش المذاق غزال. صافي البنات هانتوما شوفوا حتى الناظور حتى هي راه فيها العجاج. وصلنا للنهاية ديال الفيديو، هذه هي طريقنا باش نرجعوا بحالتنا صافي ونرجعوا لدويرتنا من بعد ما دوزنا ايامات زوينة صراحة. كيت لكم العقبة العام الجاي ان شاء الله. وكنتمنى بالنسبة للناس اللي كيدوروا دور الشرق يدوروها، راه زوينة، راه فيها ما يتشاف، يعني راه فيها كاين شي حوايج يمكن انا ما شفتهمش، غنرجع المرة الجاية ونشوفهم ان شاء الله. الطريق ديالها راه زوينة، يعني ما كاينش طريق يعني واسعة كي كتشوفوا، يعني ما كاينش فيها داك ما عامراش بزاف باش تقولوا زعما الطريق كتكون عامرة، بالعكس ماشي بحال الجهة ديال الشمال كتكون الطريق عامرة، بالعكس الطريق ديما خاوية. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وخليتكم على خير حتى الفيديو اخر ان شاء الله. وما تنساونيش من j'aime الفيديو. السلام عليكم.